السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. اليوم غنشارك معكم سبحان الله اغرب طريقه لحفظ القران الكريم في المغرب. هذه الطريقه سبحان الله العظيم فعاله جدا جدا، ولكن الغريب في الامر هو ان هذه الطريقه كتعتمد واخا القران الكريم كيكون في المسجد، خاص الناس اللي كيحفظوا ما يقربوش ليه بتاتا او يراجعوا فيه. تبعوا معنا هذه الطريقه في الفيديو وخلونا الاراء ديالكم في الكومونتير، وما تنساوش تفرجوا الفيديو من الاول حتى الاخر. بقاو مع الفيديو. سبحان الله، هذه الطريقه كيف ما شفتوا في الفيديو كتعتمد على مستوى ديال الذكاء ديال كل شخص. يعني احنا سبحان الله كل واحد عنده المستوى ديال الذكاء، كاين اللي كيكون فاهم مزيان، كاين اللي ما كيستوعبش ديك الحفاظه دغيا. كل واحد والدم ديالو والطريقه ديال الحفاظه ديالو. يا شيخ هذا تلميذ نعم تيكتب هذه اللوحه هو. نعم اذا كان حافظ تيكتبها من راسه، ولا ما كانش حافظ كنمليو عليه. نعم تملي انت عليه. اي نعم. نعم هذا تيكتب من راسه. دابا تنعاودوا حنا كنسميوها تندوزوها او تنسلكوها نعم. او تنصحوها. مهم بالنسبه الى كان شخص حافظ القران الكريم، راه عنده كل واحد كتكون عنده واحد اللوحه وقلم او خشبه وقلم كيكتب فيه. الا كان حافظ راه كيكتب راسو عادي، والا ما كانش حافظ راه كيتكلف الامام او الفقيه هو اللي كيبدا يملي عليه بشويه بشويه، يعني حتى مع الوقت كيبدا يحفظ. هاد النصيحه هذه اللي بغيت نقول لكم هو ان ديك الطريقه ديال الكتابه راه هي اللي كتسهل الحفظ. يعني شي حاجه كتجيك صعيبه بزاف كنت تكتبها وكتبقى تكتبها، يعني مع الوقت كتولي حافظها. وكيف ما غيشرح لنا هذا الفقيه، هاد الطريقه كتسمى السلكه في المغرب، يعني معروفه بزاف يعني في المساجد وفي يعني تكتبها من راسه، ولا ما كانش حافظ كنمليو عليه. نعم تملي انت عليه. اي نعم. نعم هذا تيكتب من راسه. دابا تنعاودوا حنا كنسميوها تندوزوها او تنسلكوها نعم. او تنصحوها. نعم كتسمى السلكه. اللي بغى يقلب عليها بزاف يكتب السلكه او حفظ القران بطريقه السلكه، يعني غيطلعوا لكم فيديوهات. وفي حاله ما الى هذا السيد مثلا اللي كيحفظ خطا، فمثلا خطا مثلا فنسى مثلا انا باك نعرض مثلا شي صوره وصلت لهاد الكلمه ما عرفتهاش، خاصك تبقى تأتأ. نعم الا كان كيراجع وقف يقوى كيخصو يبقى يتشجع. يتعتع مع القران حتى يجبرو، الله حتى أكبر. يلقاه. الله ياخذ اجر التعتعه ويسال صديقه. يبقى يتعتع مع الايه حتى يصيبها، فاذا وجدها تتكون صافي. كيقول لك التأتأة، كتبقى تأتأ حتى كيجي شي واحد من افراد المجموعه اللي كاينين مثلا امام او شي صديق ديالك تا هو كيحفظ، كيكمل لك ديك الكلمه اون فوا كيكملها ليك انت كتلصق لك في دماغك مزيان. يعني بحال كتكون ديك الكلمه هي المفقوده، اون فوا كيقولها لك شي واحد انت كتلصق لك في الدماغ ديالك وكتولي عاقل عليها 100%، عمرك كتنساها. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. والحاجه خوتي اللي غريبه بزاف بزاف في هذه القضيه هو ممنوع عليهم يقراو في المصحف او يراجعوا فيه، واخا هو كاين معاهم المصحف في المسجد. يعني كيف ما قال هذا الفقيه، واحد اخطا الان، واحد من اخطا يصحح له طالب اللي حداه ولا صديقه يصحح له. ولا انا ولا اي واحد يصحح له. اما ان مصحف ممنوع، ما يرجعش للمصحف الا في حالة نادرة. الله عاد يرجع للمصحف، لان ما تنخليهمش يولفوا المصحف. نعم. لان الا ولفوا على المصحف تيبقى يخاف، خاصو نعم. دائما يرجع للمصحف. ديالهم هو انه في الحاله النادره والقصوى فين كيقراو او يشوفوا القران، يعني ياخذوا منه ديك الكلمه اللي غلطوا فيها. ويعني غطرحوا نتوما تساؤل غتقولوا علاش. كيف ما غيجاوبنا هذا الفقيه او امام المسجد كيقول لك بلي انه يعني كيف ما كيبقى يرجع داك القران يبقى يقلب، يعني كيكون عندهم واحد الخوف يعني بهذه الطريقه ملي كيبقى يتأتأ كيتجاوزوا داك الخوف، ما كيبقاوش معولين غير فما كينساو يرجعوا القران الكريم. يعني كيعول على راسو، ويعني افراد المجموعه اللي كاينين يعني في حال القصوى يعني كيساعدوا شي واحد من تما وكيقول لي ديك الكلمه وكيقال عليها 100%. وبالنسبه للطريقه خوتي هو كل واحد كيحفظ في الصوره. يعني مثلا انا كنحفظ في صوره الزلزال، كيجي الصديق ديالي هو حدايا حتى هو كيحفظ مثلا في الصورات مثلا فاتحه او الكرسي. كل واحد
كيقرا في الصوره جهريا. وسبحان الله واخا داك يعني الصداع وديك الطريقه يعني كيكونوا بزاف ديال الناس سبحان الله يعني كيكون واحد التركيز عالي، وكتكون الطريقه ديال الحفظ سليمه و100% ومعتمده في المغرب، بزاف كيستعملوها وفعاله. وانا من هذا الفيديو اللي شاركت معكم كنصح الاباء والامهات يدخلوا وليداتهم المساجد ديال القران الكريم وهما باقين صغار باش يتعلموا كلام الله سبحانه وتعالى ويتعلموا يصليوا، وتكون عندكم تربيه حسنه ولكم اجر في ذلك عند الله سبحانه وتعالى. كنصحكم تدخلوا وليداتكم وتربيهم المساجد كيف ما كتعلموهم باللغات الاجنبيه وهما باقين صغار، علموهم حتى القران وكلام الله وهما باقين صغار باش يطلعوا تبارك الله مثقفين وواعين وعارفين. ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو وتشاركوا معايا الاراء ديالكم في لي كومونتير ولايك وبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم العائله ديالكم. نتشوفوا فيديو جديد ان شاء الله.